بنادم ما قاريش اصاحبي في هذا ال domaine هذا، معلومة صحيحه ما عندوش. فين دورها؟ دورها للشناوه. سير هاد المرة حنا في ال domaine هذا، بغيتي تلف شي تليفون قرا على راسك شويه. العصر ديال الذكاء الاصطناعي، اي حاجة قلتها لي غيوريها لك. قال لك حقه ما حقه، دورها للشناوه. عمري شفت الشناوه غلطوا. تليفون داير ليه 67 واط كيتشارجا بها، حليت الكرتونه لقيتي 80 واط. كلاخ. كاينه واحد التقنية سميتها الشحن الذكي ولا charge smart. تليفون يكون كيسيبورتي 25 واط ولا 67 واط، واخا تعطيه 200 واط كيشارجي داك الشيء اللي بغى التليفون. راه شوية على راسك. انا على الجديد، اخر فيديو انا. اللهم بارك. ال design، design déjà كنشوفوه انا. اللهم بارك. chargeur 80 واط، 67 واط. ال Mi 12 كيجينا ب 256 جيجا، 8 جيجا في ال RAM، 8 ديال التيربو، 16 جيجا في ال RAM، Snapdragon 685. كاين batterie 5000 ملي امبير، 67 واط باش كيتشارجا. l'afficheur AMOLED كيجينا ب 120 هرتز في التردد ديالها. كاميرا 50 ميجا بكسل، 113 ميجا بكسل، والكاميرا دايرة شراكة مع سوني. تليفون déjà شفتوه، déjà نوض واحد شوية تصدع الراس. ثمن 2200 درهم. الناس اللي كانوا كيقلبوا على Realme 11، راه الشبيه ديالو هو فوتوكوبي ونفس الثمن تقريبا، غير la charge اللي زايده.